قد قالوا ان القناعة كنز لا يفنى. لا يفنى. قد قالوا ان القناعة كنز لا يفنى. واقول في اي بنك نروح ونجيبه، كنا جلوس بكرامة بس وقفنا الحاجة تحدنا نكسر دواليبه. العام لمرنا المحتاج سلفنا، واليوم يقسم لنا المحتاج من جيبه. قد قالوا ان القناعة كنز لا يفنى، واقول في اي بنك نروح ونجيبه، كنا جلوس بكرامة بس وقفنا الحاجة تحدنا نكسر دواليبه. العام لمرنا المحتاج سلفنا، واليوم يقسم لنا المحتاج من جيبه. هذا هو الحال والعالم تكلفنا، مقولة الرجل في جيبه عذاريبه. نريد كنز القناعة بس يسعفنا يسد حال الصبي ويقدر الشيبة. أخاف من مدة يدينا ويكسفنا، حنا نبي كل واحد ياخذ نصيبه، ما هو عشان نتفاخر وين صيفنا، القيض نعشقه نتنفس الوهيبه. هذا معاليه لاج الصيف لحفنا، رمل الوطن نحرسه لا تطول الغيبة. في الشنزليزيه مشلحنا ومعطفنا، وفقيرنا لابتعد من مكة الطيبة. الله يصبر مواترنا ومكالفنا، من مطبخ البيت لا صالته لا سيبه. بالله كيف القناعة كنز؟ عرفنا، ترى القناعة مجننا بكاذيبه. اخاف بيديه يتفكك تآلفنا، وحنا نحبه وهو ما قدر الطيبة. حنا بنبقى على العهد وتحالفنا، لكن الأيام حب لا شر ومصيبة. أخاف من جيل يتلانا ويخلفنا، وهذا الأمل يحتضر من قبضة الخيبة. وأصحاب الأموال زادوا من تأففنا، ضجت صدور العرب مما تناديبه. أمام الإعلام يتصدق ويلهفنا، ويبني مصالح فوق أنقاض تخريبه، ويعزم معاليه يا سيدي تشرفنا، ومر محتاج ما تسمع تراحيبه. لو ثبت الشيخ ما قلنا يصرفنا، كذب معاريضنا وصدق معازيبه. ما عم قولي لأن الخير يتحفنا، في ناس تعرف وش الظلم وعواقيبه. يا أهل الكبر والله إنه ما يكلفنا، الكبر ما يجهل الإنسان أساليبه. نتأبط أطلق شنب فيكم ويعرفنا، والذيب ذيب في سهلها وفي مراقيبه. ما يوم كان الفقر رمز لتخلفنا، وما يوم كان الغنى للمشلح الهيبة. حنا رمينا المشالح يوم شرفنا هذا البلد، في محاضرنا نغنيبه. حنا نحب الوطن لو ما توظفنا، ولا نهم الليالي ويش بتجيبه. خلاص القول ما به شخص ينصفنا ويشوف كنز القناعة وين ويجيبه. أنا تأكدت ما به كنز ما يفنى، حتى القناعة يموت الكنز في جيبه. سلام.